كصن قصايبجن يا حلوات، الشاب المرجف قلوبجن مات. لحد هسه يمكن باكي شطين البكي على الزين هم زين. يقولون لمن جاي يدور على عليوي. انا شارد من الجيش. زين سيدي، احنا هسه شو نسوي؟ تاخذ وياك اثنين منتسبين وانا اخذ البقية ونطلع نتابع خط السير مالهم ونداهم كل القرى الموجودة. ها سلام، شو الاخبار؟ الامن والشرطة مطوقين التشيم كلها. رحمه ما مسوي شيء. حس الامن يقول ان المنطقة الدسيماويه مقبله على احداث كلش مخطره. كان تاخذها انت. يبا عليوي. ولش انا من البارحة لليوم مدوهن قلبي، ولش فات عليوي يا صينية. أنا دا أحكي بصراحة وأتمنى تقدر صراحتي. وانا حين راح اقدرها صراحتك. لا سيدي. العيب لا تتهور، اروح لك فدوه، لا تتهور، ما منها يا ديرس، الليلة لازم اكتله. قل لها ابن محيسن ظلمتوه ما يتخلص لحد، وكشخيل بيبان غصرة مفتوحة لكل الوادم. احنا اهل الجنوب سنين يا ابو سنين شفنا ضيم وعوز وهمال من الحكومات كلها، وظلت عندنا بس الضحكة. اظن هم يريد من هنا من عندنا. امنيتي اصير شيخ واصعد دار الديوان، دوم يخلونا بالطارف ونوباتهم من الغنادم. اقول لك ابو عوده، هذا الفسيفس يا وليده. لا فسيفس بشني كش من حرورة التنور. شهوة كودري وكيش. انا اللي مديدة على اخويا كتلة، مو تقولون كان هم اخوك. وانا هم. اي بس هو اخوي اخوي. اخوي الهيل الله يرحمك، روح خلطت على قولته غاتي عم غاتي. شفت استاذ ايش سوى بينا؟ ما يخلينا ندش عليك وهالصوت عالي نعلم. همس التاغ بسيطة. يمكن يريد من عندنا فلوس، يلا ندش عليك، استغفر الله. لا يجيب طار هاي السالفة، هو نوح عليها استاذ ابراهيم على هاي السالفة. تفضل تفضل استاذ ابراهيم. لا والقسمه. لا والقسمه. هي صارت لا والقسمه. صدق لا والقسمه.